احبابنا خوتنا، رانا اليوم في مطعم الامل L'Espoir عند حبيبنا الله يبارك محمد الجيجلي. واش راك خويا؟ لاباس؟ الله يبارك، راك قايم بها يا خويا. الحمد لله، اهلا وسهلا. واش عندكم اليوم؟ البريك البريك. عندكم البريك وعندكم شوربة وكاين حريره وكاين لوبيا وكاين العدس وكاين المتوم. الله يبارك. صحتك ولا باس؟ بريك يا خويا بريك. واش راك؟ اسمح لي، لاباس؟ عجبتك الماكلة؟ مليحة؟ بصحتك بصحتك. الحمد لله بصحتك. شو هاك سيدي. الله يبارك يا خويا. عندك كسره وعندك المحاجب وعندك كل شيء. واش تقول الناس يشوفوك خويا؟ راك على ال live على المباشر. مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. يا ربي يحفظك. واش جبتيها l'adresse تاعك؟ ها؟ واش جبتيها؟ L'adresse راك في 25 rue Max Dormand La Chapelle ان شاء الله. يسمعي بصحتك. خاوتنا تغداو ان شاء الله. السلام عليكم.